السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مبروكه، دخلوا عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد الروز اللي كيجي اكثر من رائع، اللذة ديالو خطيرة ما تشبعوش منه، تقدموه كمرافق ولا كوجبه عشاء. مهم داكشي كيف كيبقى لكم. الطريقة ديالو سهلة جدا. هنايا كتسلقوه غير نص سلقه البنات، ما تخليوهش يطيب، غير واحد نص سلقه وتصفيوه، ديروا عليه الماء بارد وديروا وصفيوه مزيان في الشبكة. هنايا درتو باش غادي ندير له العطريه ديالو ولا الشرموله ديالو. هاد الروز البنات غير جربوه بعينكم مغمضين، عرفتوا والله حتى كيجي بنين بزاف. كما قلت لكم ممكن انكم تقدموه كمرافق مع هكذا وجبة الغداء ولا العشاء، وممكن كذلك انكم ديروه غير هو بوحدو في العشاء. هنايا درت اليازير. هنايا البنات دخلوا اليازير في الماكلة ديالكم، راه كيجي كيعطي واحد الطعم رائع. درت هنايا نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال سكينجبير، وكتبقى هاد الكمية ديال العطريه على حسب الكمية ديال الروز. درت هنايا البزار، القزبر يابس مطحون، وانا بصراحة كيعجبني هاد الروز حار. درت هنايا شوية ديال العطريه ديال الدجاج. هنا كتشوفوا معايا la dinde مقطع، باغا ندير les brochettes. وهنايا درت الملحة. هاد les brochettes هادو حتى هما غادي نحط لكم عليهم فيديو، واحد الحشوه كتجي اكثر من رائعة. هنايا درت واحد شوية ديال الضويمه كنور، غير واحد شوية، واختياري الا ما بغيتوش ديروه ما ديروش، ولكن كيعطي واحد الطعم رائع. درت هنايا القليل فقط ديال دويمات الزعفران، وغادي ندير هنا واحد شوية ديال الزيت اللي بغيتو نتوما. انا درت غير الزيت العادية، نتوما الا بغيتو البلدية ديروها. المهم غادي انا كيعجبني الصراحة نخلط بيديا باش ديك الروز كامل يتلبس بهذيك العطريه ويجينا بنين، ماشي بلاصة يوصلها العطريه وبلاصه لا. هنايا غادي نزيد شوية ديال التحميره، لان الزعفران يبغي شوية التحميره، ماشي بزاف، غير نص معلقه هكذاك. وهنا البنات هاد الاضافة هذه ديال الدجاج اختيارية، بغيتو ديروها ما بغيتوش داكشي كيرجع لكم نتوما. المهم درت انايا شوية ديال الدجاج مقطع طريفات غير رقاق. اللي اول مرة كتشاهد القناة ديالي ومازال ما تابوناتش، ضغطوا على الزر الاحمر لاسفل الفيديو وتابوناو باش هكذا توصلوا بكل جديد ديالنا من وصفات. والناس اللي متابونيه ما تبخلوش عليا بال like و les commentaires ديالكم، راه كيفرحوني بزاف بزاف البنات. هنايا ممكن انكم ديروا حتى قزبر يابس، قزبر ومعدنوس مقطع. انايا ما كنديروش، كنفضل نخليه غير بحال هكذا وصافي. درتو في الكسكاس باش يتفور مزيان كما قلت لكم في الاول، غير نص سلقه، وهذا هو الشكل ديالو من بعد ما تفور. كيجي البنات المذاق كيهبل والله حتى كيجي رائع، غير جربوه وردوا عليا الخبر. كنتمنى ان الوصفة ديالي تنال اعجابكم، انكم ما تبخلوش عليا باللايكات و les commentaires ديالكم، وخليتكم على خير حتى الفيديو جديد ان شاء الله.